باش نختار الصاد السيد اللي توفوكي لمزيغ خصوصا الاستثناء عاوتاني بركات. مرحبا بكم ايوزي كل ما اتفاقا الصدرين بركات، مرحبا بكم. وصراحة حضرت في النوب الأول وعاوتاني حضرت النوب الثانية وعجبني زعما الديكور ومهليين زعما صراحة مهليين ما مقصرينش من جهتهم ما مقصرينش، وصراحة كنشكرهم. كانت فلان زغت بودر فيزيو. الحمد لله غصاد كساس الرام يعني نشكال باش حتى كنا نديرو غصاد يعني جمهور عزان بهلا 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 بزاف. غصاد ريحه شكون بهلا بزاف تبسمون اشراقات امل اللي يعني اللي بدل في الخيرة اللي بدل في وسكتيد باش تسكر يعني النهار يفولكين يوس يعني فلوجان باش نفرح يعني سميزه مازيغ نفرح يعني ستمازيغ تنفرح يعني كل ما غادي حاضر الخيرة دي كايت بدير فولكين بعدا واش كما كان غير ميد هاد ما كان نوزار ما كان ميد ما كان الفنانة الخيرة دي فولكين بهلا بزاف. تبارك الله عليكم اسفل فلاون تبارك الله عليكم. اسكوا ماينو في مزيغ نومادر كلتن تفوق لهاد ملكة الجمال مزيغن يعني تقات المناسبة اللي فولكين بعدا باش كيصور نختار العوايد مزيغن سورتو المنطقة نسوس. ايوا درت منح ان شاء الله غيد لقدام الخير هذا اي bien organisé وكار غيكا باش هاد اي كان الصدى يمقورن لان الامازيغ هذه كاع غنية الثقافة نسد تمسان نسد العوايد نسد درت منح ان شاء الله اي قاس عيد يناير بعدا اي عيد وطني باش كيسالي الخدمة الدراسة حتى كرا الحاج وفي نفس الوقت كانت المناسبة اللي حنا كرنينا زورن حتى مكرنينا زورن دوك دود نزن اسكواس ماينو اسكواس غوداي ايسما ديسما المشاركات الآن كانوا متألقات. نعيمة اللي كانت متألقة أيضا معنا اليوم، نعيمة العزي، جوج كوثر الفقير، عائشة الشاب الساحلي رقم 3. حضور زي وجه بشوش، الفتاة الأمازيغية الأصيلة اليوم تحتفي بنفسها. ما تعطيناش كل فائزة. Miss Amazigh 1965. كلشي ما غادي حاضر، اسكاس مباركي، اسكاس ماينو، اسكاس غوضان، تشكر غصة تسمونا غيد الجمعية اشراقه الامال الطباره تشكر خل groupe Objectif Positif اللي الشأن غصة داش كسمات تصم غورطا Miss Amazigh دربحين ان شاء الله ايرا اما سميت القافلة نتيويزي اللي لا نواحي وكادير الضرار غمس الفيضانات تنمير نون. معكم ملكه جمال امازيغ 2014. كنبغي نحيي جمعية اشراقه الامل اللي كتنظم هذه المسابقة، كنوجه التحية ديالي للفائزه بملكه جمال امازيغ 2015 وكنشجعها هذا العام حيت غيكون عندها اعمال بزاف منهم اعمال خيرية اللي غادي ضروري غادي خصها تحضر لهم، واعمال اخرين غادي يجيوها بحال كيما جاوني انا تحلوا لي افاق اخرين على حسب المجال ديالها. وكنقدم التحية للمنظمين لهذه الجمعية وتحية لكم تنمير. المهم رئيس ديال جمعية اشراق الامل والتنمية الشاملة. الحمد لله النشاط الحفل الخير اللي دار اليوم Miss امازيغ داز بخير وعلى خير، كلشي هو هذاك الحمد لله. كنبغي نشكر الناس اللي تساعدوا معنا، نادي ديال الطلاب، نادي الطلاب ديال الجامعة ديال الجامعة الدولية باكادير. كنشكروا جميع المساندين اللي تساعدوا معنا في l'événement، والحمد لله الحمد لله كلشي مشى بخير وكما سطرنا ليه. ومهم الموعد ديالنا في القافلة، اللي غتكون في الشهر الجاي ان شاء الله في القصر ان شاء الله. ومهم الاعمال مازال حتى هي كنوجدوا ليها. وهذا نوجه واحد الرسالة للناس المحسنين اللي بغاو يتساعدوا معنا ولا شي حاجة، اي حاجة كما كانت مرحبا بهم.